السلام عليكم. اليوم راح ناخذ فكرة عن البارامتريك بلجن اللي موجود مع الريفت اللي اسمه داينامو. طبعا هو كثير مهم لما بنحكي بالإمكانية إنه نعمل parameters أو parametric adjustment. هو بيبدأ بإنه إحنا نفتح الانفايرمنت تبعت conceptual mass، ندخل عليها المترك ماس. اوكي، بعدين بنروح على مانج. بالمنيو في عندنا تحت الفيجوال بروجرامينج الداينامو، البلاج ان تبع الداينامو موجود. انستولد، بنحط نيو، بندخل على الانفايرمنت تبعت الداينامو، وهي عبارة عن شاشة تعطينا 3D environment، وفيها برضه environment علشان السكريبتينج أو علشان نحط فيها البروجرامينج أو الباتريز أو الكونتينرز اللي بنشبكهم في بعض. طبعا ممكن التنقل بين التو environments هدول، وكتير بيساعدنا التنقل. على الشمال طبعا بنلاقي إنه في عندنا كمان أوامر لمعظم أوامر اللي موجودة في الريفت اللي بتخلينا نقدر نرسم أي شيء إحنا محتاجينه. الليست، الانبوت، الماث، الريفت، السكريبت، الجيومتري وهي الأساسية. والجيومتري فيها كل الأوامر تقريبا. ممكن طبعا نستخدم كمان الفايند أو السيرش، لأنه مرات يكون صعب ندخل جوا هاي السب منيوز. مثلا بدنا بالكيرفز، الاركس، أنواع كثيرة مراتنا مش حافظينها. إذا ما كناش بروفيشنال كثير ما بنكون حافظينها كفاية، وبالتالي نقدر نعمل سيرش زي بوينت مثلا، فبيعطينا كل أنواع البوينتس اللي بنحتاجها في الريفت انفايرمنت، وبنقدر ندخلها على شكل برنامج صغير بيكون ويندو صغيرة أو كونتينر، ومن خلاله بنقدر نرسم بوينت. مثلا هون محطوط اكس واي زي، على اليمين بيكون محطوط شو الانبوت والاوتبوت. نحط تعريف شوي هيك مبدئي لهذا الاليمنت شو بيعمل. بيتا بوينت مثلا، البلس معناه عمالنا بنبلش شيء جديد، الكويستشن مارك عمالنا بناخذ معلومات، والفلاش عمالنا بنعمل بروسيسنج. ففرضا لو حطينا مبدئيا بوينت، هلا حنشوف كيف راح نرسمها. بس في كمان منيو فوق اللي هي المنيو التقليديه، الفايل، نيو، اوبن، امبورت وعن اكسبورت وورد سبيس از ايمج. كثير مهمه لانه بعد ما نرسم الباتريز كلهم مرات نحتاج ننقلهم كايمج علشان نقدر نعيد رسمهم مره ثانيه. الإيديت كمان فيها الأندو والريدو، كوبي وبيست، نفس الشيء الفيو بنتحكم بالفيوز تبعتنا. وفي على اليمين زي ما حكينا تو انفايرمنتس، في الانيبل باك جراوند 3 دي بريفيو، وفي السكريبتنج بريفيو بنقدر نتحكم او ننتقل بينهم. حنشوف كيف راح ننتقل بين هدول التو انفايرمنتس. طبعا لما نكون ب 3 دي نقدر نتحرك بالزوم وبالاوربت. لما نكون على الانفايرمنت تبعت السكريبتنج بيكون بس نقدر نعمل حركة السكريبتس في زوم إنه زوم أوت. طبعا خلينا نبدأ مثلا في أمر اللي هو البوينت باي كوردينيتس. نكبس طبعا على الباي كوردينيتس، مجرد ما نكبس تطلع عنا الباتري تبعتها أو الكونتينر، بكون مكتوب طبعا تفاصيل. مجرد نعمل هوفر على الأمر ممكن نكبس كبسة ثانية ونطلع كمان بوينت. طبعا البوينت ممكن نمسحها كمان بأنه نختارها ونعمل ديليت. البوينت زي ما بيظهر معنا انه مجرد ما نطلب الامر هذا بيرتسم عندنا على الانفايرمنت 3 دي انفايرمنت بوينت، وبنقدر نشوفها، نعمل مانيبيوليشن للفيو بنشوفها، وبنقدر ننتقل بين تو فيوز طبعا علشان نقدر نتحكم بالبرودكت اللي عم نحاول نوصل له. البوينت باي كوردينيتس في الانبوت اللي بيدخل لها اللي هو الاكس واي زي. طبعا بيكون مبين عندنا الجراف فيو نافيجيشن، بيعطينا مجال انه نتحرك في هذه الانفايرمنت. طبعا كنترول بي ممكن تحركنا بين تو انفايرمنتس كمان. وممكن في طريقه كمان انه نعمل الاسكيب، بل كابسين عليه برضه نتحرك من انفايرمنتس. في اكس واي زي بهاي الباتري او الكونتينر بيحتاج للاكس والواي والزي قيم، والقيم هاي بتكون عاده رقم دبل.
الدبل انه بيكون في يعني عشريات او ارقام عشريه، خانات عشريه، في انتجر طبعا بدون خانات عشريه، بس الدبل بيكون في خانات عشريه. فالاكس والواي والزي بيكون نفس الشيء، الديفولت تبعهم اللي هو الزيرو، مشان هيك البوينت اللي بتخرج منهم هي 0 0 0 اكس واي زي. طبعا الشمال دائما الانبوت واليمين الاوتبوت، ودائما لازم تتاكد انه الانبوت بيتلائم مع الاوتبوت، او الاشياء اللي مربوطه ببعض بتتلائم مع بعض. البوينت كمان في تحت تعريف او بعطينا بريفنج شو اللي عمال بيخرج من هذا الكونتينر. فعندنا البوينت هاي مثلا اكس واي زي، الاكس تبعها صفر والواي صفر والزي صفر. اذا عملنا اي تغيير بيتغير القيمه اللي جوا هذا البرنامج الصغير او الالجوريثم الصغير. طبعا هلا احنا محتاجين ندخل قيم على الاكس والواي والزي، فبالتالي بنختار كمان بطاريه ثانيه، وممكن برضه طبعا نتحكم نشوف شو عم يصير معنا في ال 3 دي environment. نفس النقطة اللي حطيناها على الداينامو انوجدت في ال 3 دي environment. طبعا نتأكد انه 3 دي الماس موجود برضه ضمن السكيل اللي احنا بدنا اياه، اليونت اللي هو المترك او بالمتر يعني. اوكي، الكونسبشوال ماس النقطة موجودة فيه كمان، فبنرجع على الانفايرمنت تبعت الداينامو، بنقدر نشوفهم جنب بعض عشان نقدر نتحكم بالشكل اللي عم نحاول نرسمه. طبعا يفضل انه كمان ما نخليه على الاوتوماتيك اذا صار في عندنا تعقيد كثير في الفورم، لانه مرات بيعلق، وبنعمل الرن مانيوالي. اذا كان شيء بسيط بدنا نطلع تحت كمان على المنيو انه رن شو الملاحظات اللي اعطيني اياها الداينامو، ونتاكد بانه الملاحظات هاي بتعطينا انه في رن او في انا بالانفايرمنت الصحيحه. طبعا لما يكون الشكل مش معقد ممكن نرجع على الاوتوماتيك ريجنريتنج. بس هون مثلا زي ما حكينا ممكن نروح على الجراف فيو او ال 3 دي فيو، ممكن نكبس اسكيب ونضل كابسين علشان ننتقل بين التو فيوز. هلا القيم تبعت اكس واي زي بنحط سلايدر. طبعا النمبر سلايدر في عندنا نوعين من الارقام او نوعين من السلايدرز. في السلايدر اللي بيعطينا دبل او ريل نمبرز يكون فيها فواصل، والانتجر اللي فيش فيه فواصل. فاحنا ممكن نختار اي واحدة فيهم حسب ايش حاجتنا للنمبر، نكبس كبسة بيطلع لنا السلايدر. طبعا هون السلايدر هاد بيكون في برضه مجموعة من المتغيرات جواته، بنكبس السهم هون بيعطيني المينيموم والماكسيموم والستيب. فمثلا المينيموم صفر ممكن نحطه بالماينس إذا بدنا، مثلا بنعملها ماينس 10. برضه الماكسيموم بلس 10 أو 10. الستيب ممكن تكون نخليها 0.1 أو ممكن نحط أي رقم بدنا إياه على الستيب، وبنعمل مينيمايز. بعدين بنشبك هاي مع الإكس. طبعا هذا الخارج من هذا البارامتر. برضو بهي الحالة عمالنا بنغير، وممكن نغير عن طريق السلايدر. طبعا النقطة لسه ما بتتحرك لأنه مش عاملين رن إحنا، بس بما إنه الشكل بسيط فممكن نعمل رن مانيولي أو نعمل أوتوماتيك رن. بس تلاحظوا إنه النقطة بعد ما عملنا رن اتحركت، فممكن نعمل أوتوماتيك لأنه ما فيش عندنا كثير تعقيد بالشكل، فبنحط أوتوماتيك ونشوف. بس نحرك السلايدر كيف إنه الإكس عم يتغير حسب تحريك السلايدر، ونطلع بالإنفايرمنت الكونسبشوال ماس عمالها تتحرك بنفس الطريقة. فممكن نكتب كتابة بالإيد طبعا أو نتحرك بالسلايدر زي ما بدنا، بس بنضل على الإكس لأنه الإكس الوحيد المتغير أو البارامتر المتغير الوحيد هلا هو الإكس. الواي 0 والزد 0. ممكن نحط سلايدر ثاني، ممكن ننسخ هذا السلايدر عن طريق الكوبي وبيست، أو ممكن نختاره ونكبس كنترول ونكبس بالماوس ونحرك، فبيعطينا كوبي على السلايدر هذا. كوبي وبيست برضه ممكن تشتغل. هلا السلايدر الثاني
بنحطه في الواي. طبعا بيكون في كل المتغيرات اللي كانت في السلايدر الأول. نقدر بهي الحالة برضه نحرك باتجاه الواي، فالإكس والواي صاروا متغيرين هيك، وهاي بارامتريك، تحريك البارامتري. فممكن نغير الاسم تبع السلايدر، مثلا نسميه هون الإكس بوزيشن، نعمل accept. وممكن هون الواي بوزيشن نعمل accept. مجرد ما نعمل دبل كليك طبعا بيفتح هاي المنيو الثانية. هلا برضه ممكن نعمل كوبي للزد بوزيشن، نكبس دبل كليك ونحط الزي بوزيشن وبنعمل accept. مجرد ما نغير عم يصير عندنا التغيير للبوينت هاي بالانفايرمنت اللي عم نشتغل فيها. طبعا هدول كلهم هلا ممكن نرتبهم مع بعض، نختار هذا الجزء مثلا وبنعمل له align x average او left or right or whatever، بعدين بنختارهم كلهم بنعمل create group. وممكن هاي الجروب كلها نعمل دبل كليك على الاسم تبعها ونسميها البوينت A وكليك اوت. طبعا صارت جروب واحد بنقدر نحركهم مع بعضهم وبنعمل التغييرات لجوا. هلا الاوتبوت منها اللي هو البوينت والانبوت اللي هو السلايدرز. هلا عم تعطيني مخرج لبوينت، ممكن نعمل كوبي عنها عشان يطلع معنا نقطة ثانية. مجرد ما نمسك الجروب نختارها ونعمل كنترول وكليك شيفت أو كليك ونحرك الماوس، فبطلع معنا البوينت الثانية في نفس المكان. فبنقدر نحرك البوينت الثانية، نعمل كوبي عنها زي ما بدنا، بنغير مكانها زي ما بدنا وبنسميها إذا بدنا نغير اسمها كمان لبوينت بي. دبل كليك بوينت بي كليك اوت. طبعا هذا صار عندنا نقطتين ونقطتين variable نقدر نحركهم او parametric. بعدين بنحط لاين بينه عندنا نقطتين. طبعا اللاين فيه مجموعة كبيرة من اللاينز، بس احنا بدنا اللاين الاوتبوت اللي هو ستارت بوينت، الانبوت ستارت بوينت اند بوينت، والاوتبوت لاين زي ما بين معنا على اليمين creates a straight line between two input points. فبنكبس كليك بنختار. طبعا هاي ميزة انه احنا نعمل هوفر في الماوس لانه بيعطينا تفاصيل عن شو اللي راح يطلع معنا، زي هاي creates a line best approximation the direction of the curve. طبعا البلس معناها زي ما حكينا بدنا نعمل شيء جديد. الكويستشن مارك بيكون في عندنا قيمة عمالة بنحاول نستنتجها. بنحط اللاين. هلا في ستارت بوينت، بناخذ البوينت هاي نحطها بالستارت، بناخذ البوينت هاي بنحطها بالاند، صار في عندنا لاين، ارتسم لاين هلا مباشرة. طبعا هاي الاسلاك اللي بين البطاريات او بين الكونتينرز، يعني عشان نقدر نحركها ممكن طبعا نشيلها، بدنا نعمل كليك ونعمل كليك اوت بنشاله، بس بيكون دائما باتجاه الحركة من الشمال لليمين، ونتأكد انه بيكون في عندنا بالضبط اللي احنا محتاجينه. مرات بيكون الفاريبل غلط، يعني هذا دبل عمال نحطه على اند بوينت هو بده بوينت، هون عم يعطينا انه في غلط لانه هو بتوقع يكون في عنده بوينت واحنا حطينا له رقم بدل البوينت، حطينا له نمبر بدل البوينت، فبالتالي بيعطيني هذا اللون البرتقالي وانه في شيء غلط في النتيجة، مش عم يطلع معنا نتيجة. بينما لو رجعنا على البوينت وحطينا اللي خارج هذا البوينت فبرد بشتغل من غير مشاكل. فبدنا ننتبه انه يكونوا في تلاؤم وتناسب. هلا بنعمل بس بنكبر الشاشة تبعت الداينامو. لاحظوا انه كيف اللاين عماله بتحرك بناء على تحريك النقاط المبدئية، نقاط البداية ونقاط النهاية، أو نقطة البداية والنهاية. طبعا ممكن يكون عدد النقاط كبير وبصير اللاينز كمان، أو ممكن مجموعة من النقاط وبينهم بيكون لاين عم يربطهم كلهم. فرضا بدنا ننسخ هذول مرة ثانية ونعمل كمان 2 بوينتس يصيروا 4 مثلا، فبنختارهم عن طريق الويندو. اوكي، وبنعمل كنترول كليك نسحب الماوس ونعمل ريليس، ويصير في عندنا 4 نقاط. النقاط الجديدة
موجودين بنبعدهم، بنغير المكان تبعهم. نفس الشيء النقطة الثانية برضه بنعمل سلايدر بنحركه. لاحظوا إن النقاط كل واحدة صارت مستقلة. هلأ اللاين بياخد بس نقطتين، فبالتالي ما بنقدر نستخدم ال4 نقاط في اللاين. ممكن نحط لاين ثاني أو ممكن نستخدم نوع ثاني من اللاينز زي السبلاين أو النيرفز كيرف. في عندنا أنواع طبعا من السبلاينز. باي كنترول بوينتس بيعطينا إنه هذا فيه الانبوت بوينتس، فممكن نستخدم هذا. بس إحنا بدنا الكنترول يكون البوينتس جوا اللاين، أو اللاين يشبك البوينتس مع بعضيها، ما بدنا يكونوا خارجين عن اللاين. وبالتالي ممكن ندور في المجموعة كلها، ومحطوط طبعا مواصفات كل element. create a PS spline مثلا هون. اوكي بدنا هذا احنا create a PS spline، بس هذا برضه في open يعني انه مفتوح. احنا بدنا واحد closed. بس الانبوت points هو اللي بدنا اياه. الاوتبوت nerves curve that's what we need. هلا هذا creates a P spline curve by interpolating between points. ممكن ساعتها يشبك النقاط مع بعضيها، وهذا ممكن يعطينا الكلوز كيرف. فاحنا بدنا اياه مثلا يكون اوبشنال، يكون في عندنا كلوزد او اوبن. فممكن نختار هذا النوع من اللاينز. بيطلع عندنا الويندو. ممكن هذا اللاين هلا نستغني عنه ونعمل النيرف كيرفز. هلا هذا المشكله انه النيرف كيرف بياخذ بوينتس كباكج، مجموعه واحده، واحنا عندنا 4. وبالتالي لازم يكون في وسيط. الوسيط هذا هو الليست. فبنروح بندور على الليست LIST، وبعطيني list create. نكبس يكون في عندنا برضه هذا الكونتينر الصغير. هلا هذا الكونتينر بنقدر نجمع فيه البوينتس قد ما يكون عددها. فبنكبس على البلس هون بزيد لنا عدد البوينتس اللي ممكن ندخلها جواته، وبخرج as list يعني بخرج بس باكج واحدة. فبنشبك هاي مع هون وهاي مع هون وهاي مع هون وهاي البوينت مع ايتم 3. بعدين ناخذ الليست مشبوكة على البوينتس، وصار عندنا النيرف كيرف جاهز في 4 نقاط. طبعا بعده اوبن نقدر نلف ونشوفه كيف بيطلع. طبعا ممكن نعمل مينيمايز ونشوف انه برضه بالانفايرمنت تبع الكونسبشوال ماس اللاين هذا موجود. نرجع نعمل ماكسمايز. هلا بدنا نعمل كلوزد كيرف. فالكلوزد كيرف بده كمان امر او كونتينر بول او بول. طبعا الفاليو ديفولت تبعته اللي هو فولس انه اوبن. فاحنا بنشوف نقول ترو مثلا، نكتب ترو TRUE، فبيطلع عندنا البولين، وهي اوبريشن بتخلينا ننتقل ما بين ترو والفولس زي السويتش يعني. فبنحطه هلا هو فولس، فبنحط الترو بيغلق الشكل عندنا، ويصير في عندنا النيرف كيرف المغلق واللي بيمر ب4 نقاط موجودة بالفراغ. والنقاط هذول كنترولابل، نقدر نتحكم فيهم بكل لحظة. وكل نقطة ممكن نتحكم فيها بالإكس واي زي. طبعا ممكن نشيل من النقاط أو نضيف لها حسب قديش محتاجين نعقد الفورم. نحط فولس بيفتح الكيرف، بنحط ترو بيغلق الكيرف. طبعا ممكن نضيف كمان نقطة أو نشيل. بنغير الاسم تبع النقطة هاي لبوينت سي وهاي لبوينت دي. هلا بنعمل كوبي بيست ونسميها اي. اوكي هلا بنحط الليست بنضيف إلها واحد كمان. طبعا مجرد ما نضيف راح يفصل الالجوريثم او الخوارزمية، راح تفصل لانه بيتوقع هلا رقم رابع او ايتم خامس يعني. ايتم رقم 4 اللي هو البوينت الخامسة. فمجرد ما نحطها بترد يشتغل الالجوريثم من غير اي مشاكل.
طبعا هيك صار في عندنا 5 نقاط، وممكن نضيف قد ما بدنا أو بنحرك كل النقاط بالطريقة اللي بدنا إياها. طبعا كل النقاط هاي هلأ موجودة برضه متحركة بالانفايرمنت تبعت الكونسبشوال ماس، وهي الإشي المهم والمناسب في البارامتريك ابروتشز، إنه بضل نقدر نتحكم في كل الفاريبلز طالما إحنا من البداية حطيناهم as variables، أو ممكن نتحكم كمان بالقيم تبعتهم. هلا نقطة نقطة هم نسخ عن بعض، بس ممكن كل نقطة نعطيها قيم خاصة فيها، وممكن كل نقطة تعطينا شو الكونتينر أو what is contained within. نلاحظ هون مثلا النقطة هاي البوينت الإكس تبعها 90، الواي ماينس 1.4، والزي 3.1 زي ما احنا حاطين هون، احنا حاطينها بنفس القيم، فبالكونتينر بيعطيني قيمة هاي النقطة في الفراغ أو مكانها في الفراغ. وعند هاي الطريقة زي ما حكينا ممكن نتحكم بكل الاتجاهات في هاي النقاط، وممكن هاي النقاط تكون مبنية التحكم فيها على forces بالenvironment أو بالfinding forms. طبعا راح نشوف في الخطوة الجاي إنه كيف نعمل هذا الشكل based على هاي الطريقة، كيف ممكن نوصل لهذا التردد زي البرج، واللي بيكون في بروفايل وفي تكرار إله على أكثر من طبقة. تلاحظوا في ليفلز 10 وفلور هايت 4 متر و10 ترددات بنحركه ممكن يزيد. طبعا بنحطه اوتوماتيك. لاحظوا صار 16 طابق حاليا، او ممكن نحوله مثلا ل10 طوابق نكبس بالسلايدر، ممكن نتحكم بيطلع قد ما بدنا حسب الرقم اللي حاطينه از ليميتس. برضه الفلور هايت ممكن نتحكم فيه، ممكن نعمله مثلا 2 أو 3 أو 4 حسب القيم اللي إحنا مدخلينها في هذا السلايدر. برضه الروتيشن البوتوم بالدرجة طبعا ممكن نحط روتيشن مثلا 180 درجة. لاحظوا كيف لف محله هلا فوق 90 درجة. ممكن نخليها 0، لاحظوا كيف بده يرجع ويعمل تغيير. لو ممكن برضه البوتوم روتيشن نعمله مينيمم. أي أرقام ممكن نحطها على طول، بيكون تفاعلي عماله بيغير حسب إحنا إيش محتاجين الشكل، أو إيش التأثير اللي عماله بيحدث بسبب التغيير اللي عم نحاول نوصل له. طبعا باللحظة اللي بنغير كل شيء برجع وبنعمل له أبديت، وهاي الطريقة بتخلي فيه كثير مرونة وإحنا عمالنا نصمم عشان نوجد أو الفورم فايندينج ميثود، اللي هو كيف نوجد الشكل المناسب للتصميم اللي إحنا عم نحاول نوصل له. حنمشي خطوة بخطوة نعرف كيف نعمل هذا الموضوع. طبعا أول شيء بنفتح الانفايرمنت تبعت الماس conceptual mass، بنروح على المانج وبنفتح الداينامو نكبس، بيفتح الويندوز تبعت الداينامو، نحط نيو، بندخل على الانفايرمنت تبعت الداينامو. طبعا أول شيء احنا محتاجين نتأكد إنه قادرين نشوف كل مناطق التفاعل اللي عم نمشي عليها جوا الكونسبتوال ماس، لأنه أي شيء رح نرسمه هلا بالداينامو رح يبين معنا بالكونسبتوال ماس. رح نرسم هلا لاين من مجموعة نقاط، فبنروح على create وبنروح على النيرب كيرف، نتأكد إنه إحنا على ليفل 1، بنحط نقاط اللي ترسم لنا الكيرف. اوكي، وبنعمله كلوز. طبعا رح يعطيني ملاحظة إنه في نقطتين فوق بعض. اتس اوكي، كانسل آخر إشي. صار في عندنا كلوزد كيرف. هلا هذا كلوز كيرف رح نخليه ونبلش نعمل له إجراءات عليه. طبعا هذا هو البروفايل رح يكون للتور تبعنا. طبعا أول إجراء بدنا متغيرات إحنا أو variables، هاي هي اللي رح نتحكم فيها في الارتفاع وعدد الطوابق والروتيشن تبع التوب والبوتوم. فأول شيء إحنا بنطلب سلايدر، وبنختار السلايدر الريل اللي فيه أرقام عشرية.
طبعا الانتجر كمان راح نستخدمه، بس هلا بدنا احنا النمبر سلايدر ونعمل له expand علشان نحاول انه نضيف عليه. راح نسميه الفلور هايت accept، وخلي المينيمم الفلور هايت ممكن الستبس تكون 0.1، يمكن أي رقم نحطه مش مشكلة، بس أكيد ما راح ينزل على 2.5 يمكن. أوكي مش لازم ينزل على 2.5 فرضا، والماكسيمم مش أكتر من مثلا 5 متر. أوكي هلا بناخد الانتجر سلايدر نكبس، مجرد ما نكبس بيطلع عندنا بالويندو تبع الداينامو، وهذا بنسميه ليفلز وعدد الطوابق اللي راح يكون معنا، ويكون مثلا أقل شيء 1 طبعا، مش لازم يكون 0، والماكسيمم 20 ممكن 30 whatever، ممكن نوصل اللي بدنا إياه إنه هو variable، والستيب ممكن تكون 1. طبعا فيش كسور عشرية مشان هيك، لأنه هذا ليفل فيش نص ليفل يعني. برضه بنحط كمان سلايدر integer علشان نحدد البوتوم روتيشن. نكتب البوتوم روتيشن. اوكي بعدين بنحط هون المينيمم 0. اوكي الماكسيمم ممكن 360، الستيب ممكن كل درجة. اوكي مينيمايز. لما بناخد كوبي عن هاي وممكن نتأكد انه المينيمم ليفلز صح، الفلور هاي 2.5 والليفلز 1، والبوتوم ريشيو او روتيشن ناقصة ان، مش مشكلة. نعمل كوبي وبنختار التوب accept، وراح يكون نفس الفاريبلز تبعت البوتوم روتيشن. هلا نكست المفروض انه نعمل تجميع لهاي اللايرز او هاي السلايدرز في شيء اسمه رينج. الرينج هو برضه كونتينر زي array، نقدر من خلالها نعمل التكرار. التكرار بيكون بدنا start point وبدنا end point، طبعا هي value رقم، وبدنا step. الستيب انه كم درجة راح يكون جوا من start لend، كم تقسيمة راح يكون جواتها السبيس between numbers. فاحنا راح يكون في عنا الاند اللي بدنا نوصل له هو مضروب الفلور هايت بالليفلز. طبعا الستارت هي 0 باي ديفولت، بس احنا بدنا كل ما زدنا عدد الطوابق او الفلور هايتس بده يعطينا رقم هون عشان ندخل على هاي المنطقة، فبالتالي بنعمل هون multiply وبناخذ الاوبريشن اللي بتعطينا عملية الضرب اللي هي x و y الانبوت الاوتبوت فاريبل، فبنختارها نكتب هون multiply نقطتين الليفلز ضرب الفلور هايتس accept. نحط الفلور هايت على الاكس والليفلز على الواي، فبالتالي النتيجة بتكون مضروب الاثنين في بعض، وهي القيمة النهائية اللي راح تكون في الماتريكس تبعتنا أو في الرينج في المدى تبعنا. فبتلاحظوا إذا كان زدنا الفلور هايت أو الليفل بصير المضروب تبعهم بيزيد، فبالتالي بنحطه على الإند. ستارت على الزيرو باي ديفولت بتكون مش بحاجة نحط شيء. هلا الستيب كمان الستارت مرات إذا بدنا نخليه مش على الزيرو بنقدر نحط قيمة، بس هلا المضروب هذا هو النهاية، ببلش من الصفر وبينتهي عند مضروب الفلور هايت بالليفلز. هلا هاي السبيس بتوين نمبرز، فبنختار الفلور هايت علشان الستيب.
طبعا بهاي الحالة بصير عندنا النتيجة اللي بالليست إنه في عندنا 9 قيم، 9 تكرارات. هدول 9 تكرارات اللي هم ال9 بروفايلات اللي حيعملوا لنا 8 طوابق. هم 9 لأنه هم بين كل بروفايلين في طابق، فبالتالي بده يكون في عندنا 9 بروفايلات عشان نعمل 8 طوابق. إذا زدناهم طبعا بيزيد عدد البروفايلات 1، يعني بين 1 و2 في طابق، بين 2 و3 في طابق، لحد ما نوصل للآخر. كل ما زدنا بيزيد قيمة الرينج، وكل ما زدنا الفلور هايت كمان تغير القيم بناء عليه. طبعا بهاي الحالة كمان الإجراء اللي بعده إنه بدنا نحاول نعمل تكرار الكوردينيشن. بنلاحظ لهلا ما ارتسم شيء لأنه ما عملنا أي إجراء لرسم شيء، هي كالكوليشنز لسه عمالنا بنحضرها علشان نبلش نرسم. فأول شيء محتاجين نرسمه هو الكوردينيشن أو الكوردينيشن سيستم. بدنا نكرره، فبنروح على الجيومتري وعلى الابستراكت، ندخل على coordination أو coordinate systems وندور على الباي origin. create a coordinate system by origin، نكبسه. يكون في عندنا برضه له متغيرات x y z، والcoordinate system اللي بيخرج منه احنا بدنا بس على الزي axis يكون التكرار، فبناخذ السيكونس اللي من الرينج بنحطها على الزي axis، بيطلع عندنا التكرار تبع الكوردينيشن او coordinate system. لاحظ انه عمل تكرارات هلا للنقطة الرئيسية الأوريجين للفلورز حسب عدد الطوابق. إذا غيرنا عدد الطوابق 10 مثلا، بتلاقوا إنه نزل عدد الكوردينيت سيستمز حسب عدد الطوابق، وهي راح تكون هاي النقطة المرجعية اللي حيبلش يتكون حواليها شكل الطابق اللي هو البروفايل. طبعا هلا المفروض إنه بدنا نضيف object من الconceptual mass. ففي شيء اسمه select element، select model element، اللي هو بياخد input من conceptual mass. بنجيب الكيرف لهون فبنحطه. طبعا في كبسة select، هاي الكبسة بنكبسها وبنروح بنختار من الconceptual mass، بنختار اللاين أو النيرف كيرف اللي كنا احنا راسمينه. فهيك بصير النيرف كيرف موجود عندنا جوا الويندو تبع الداينامو. طبعا لسه مش متعرف عليه إلا هو موجود من الconceptual mass، فلازم نحوله للغة الداينامو عشان نقدر نشتغل فيه. فبدنا إشي اللي نربط هذا الاليمنت مع الكوردينيت سيستم، هذول المتكررين. فبالتالي في امر راح نستخدمه علشان نحول هذا الكيرف للغه بيفهمها. dynamo curve element dot curve. اوكي. طبعا في عندنا مجموعه كبيره من الكيرفز اللي بنتعامل معها، بس احنا اللي بدنا اياه هو الكيرف element dot curve. الكيرف element كلمه واحده طبعا dot curve، وبنكبس على الكيرف اللي هو فيه input curve element والاوتبوت كيرف. بناخذ الاليمنت من هون ونحطه في الكيرف element. طبعا اجى الكيرف هلا هون على الداينامو، صار مرسوم على النقطة الصفر اللي هي الكوردينيت 0 حسب ما هو مرسوم في منطقة الكونسبشوال ماس. بتلاحظوا مجرد ما نختاره صار لونه أزرق حسب الويندو اللي بنختارها. إذا اخترنا الويندو اللي بترسم، وحنصير في تكرار هلا عندنا. بدنا نكرر هذا الكيرف على كل الكوردينيت سيستمز هدول، فبدنا امر اللي يعطينا كيرف مع كوردينيت سيستم. في عندنا شيء اسمه geometry transform. اوكي.
طبعا هذا في جيومتري كوردينيت سيستم، هذا اللي محتاجينه احنا، الانبوت جيومتري وكوردينيت سيستم. فبالتالي بندخل الكيرف منطقة الجيومتري ونودي الكوردينيت سيستم على السي اس اللي هو كوردينيت سيستم، فصار عندنا تكرار كامل لكل الكيرفات، او الكيرف نفسه على عدد الطوابق اللي احنا حاطينها وعدد التكرارات اللي احنا حاطينها. فبنقدر نعمل اوربت ونشوف كيف ممكن نغير، كيف التفاعل بيصير مباشرة سواء بالداينامو أو على conceptual mass environment. لاحظوا إذا زدنا الطابق أو عدد الطوابق كيف كل شيء بيتفاعل على طول. لسه ما اشتغلنا طبعا على البوتوم والتوب ريشيو أو روتيشن، لأنه في لها إجراء هلا راح نشتغل عليه. طبعا الروتيشن يعني هو إحنا محتاجين نعرف روتيشن، الفرق بين الروتيشن اللي بالبوتوم والتوب. فإحنا علشان نعمل هذا الروتيشن بناخد الأمر اللي هو جيومتري روتيت. احنا بدنا جيومتري واحدة مش جيومتريز، فالانبوت جيومتري مع اوريجين مع اكسس مع ديجري، هذا اللي بدنا اياه. جيومتري اوريجين اكسس وديجري، هذا اللي محتاجينه. طبعا عندنا احنا الجيومتري والاوريجين اللي هو الكوردينيشن اوريجين، والاكسس فيكتور يكون بعطيني شو اللي بده اياه. بجيبها لهون، بعدين الجيومتري بنحطها هون. الديجريز بدهم معالجة علشان نعرف كيف نتعامل معهم. احنا بنيجي بناخد الفرق بين التنين اللي هو البوتوم والتوب، بناخد الفرق بالدرجات عشان نتأكد انه الروتيشن صح. فبدنا معالجة لتعطينا الفرق ما بين القيمة اللي في الأسفل والقيمة اللي في الأعلى. فبناخد الملتبليكيشن أو بناخد الماث، بناخد معالجة الماث، وبنروح على المنيو وبندخل على المنيو تبعت الماث. اوكي، وبندخل على، طبعا في فانكشن فيها وفي لوجيك، بس احنا بدنا الاوبريتورز. بنختار الماينس، subtract x subtract y، وراح نحتاج كمان ال divides x by y، دول راح نحتاجهم اثنين. فبنختارهم وبناخد القيمة العالية نطرح منها القيمة الأقل. فالبوتوم ريشيو على الواي والتوب على الاكس، فبكون عندنا الفرق بينهم. طبعا الفرق بينهم معناها انه احنا هاي القيمة بدنا نوزع عليها الروتيشن، يعني بدنا عدد الروتيشنز اللي حتكون بين هدول القيمتين. فإذا كان في عندنا 7 طوابق فحيكون في عندنا 7 قيم، يعني مقسم هالفرق اللي هو 90 درجة على 7. فهذا الفاريبل برضه بناخده نحطه بالإكس ونقسمه على عدد الطوابق. فبده يكون على الليفلز، بناخد الليفلز اللي هو ال7 وبنحطه محل الواي، فهيك بيكون في عندنا الروتيشن لكل طابق، عشان بالمجموع 7 يطلعوا 90. كل ما تغير طبعا بتغير، يعني بتلاحظوا انه هاي هي القيمة المؤقتة أو القيمة الجزئية. إذا زدنا عدد كبر الروتيشن في التوب فبتزيد القيمة هاي، إذا زدنا عدد الطوابق القيمة هاي بتقل. أوكي، طبعا هلأ بدنا رينج كمان بنفس الطريقة علشان نتأكد إنه التكرار عم يكون صحيح. بنفك هدول، بنعمل كوبي وبنفك الأسلاك، بدنا نحط أسلاك جديدة. فالستارت بالنسبة لنا هي البوتوم روتيشن، والتوب اللي هو الاند روتيشن، والستيب اللي هو الفاريبل اللي بيجي معنا من هون. هلا هاي بتنتج لنا سيكونس، هاي السيكونس هي اللي راح تدخل في منطقة الديجريز. فبناخذ من السيكونس من هون وبندخل على الديجريز. هلا بدل الاوريجن والاكسس. الاوريجن برضه في باتري صغيرة،
اسمها البوينت اوريجين، بوينت دوت اوريجين. بناخدها وبنحط الاوريجين عشان يعطينا المركز هذا، المحور المركزي اللي هو الاوريجين. بعدين في عندنا كمان الزي اكسس اللي هو فيكتور دوت زي، يعني هذا بس هذا في input، ما بدنا input، بدنا إياه مباشرة يعطينا المحور اللي هو هاد Z axis، يس من غير input. وهذا الفيكتور بنحطه على الأكسس، وتلاحظوا إنه الشكل لف، وفي عندنا فورمين فوق بعض أو شكلين فوق بعض. فراح نعمل إطفاء أو إطفاء للبريفيو للشكل الأساسي اللي هو الأزرق هذا. طبعا مجرد ما نختار بين معنى اللون زي ما حكينا، بنختار ونشيل البريفيو، رايت كليك طبعا نختار، صار بس عندنا الشكل الروتيتد. ونشوف ال 3D environment بنلف، صار عندنا هذا الفورم أو هذا النيرف كيرف اللي رسمناه بالماس conceptual mass environment. صار في عندنا له روتيشن حسب الالجوريثم أو الخوارزمية اللي احنا عمالنا نشتغلها على الداينامو. خليني بس أحطها في المكان المناسب مشان نقدر نكمل عليها. طبعا هلأ بنحتاج نحولها لسوليد. نرجع على programming environment أو coding environment. لاحظوا إنه كيف بس نغير كل شيء بيتغير parametrically. نرفع levels مثلا، نزيد عددهم، الفلور هايت، نزيد الزوايا، التوب كيف بنزيد بصير يلف، البوتوم بنزيد كمان نفس الشيء بصير يلف. بتلاحظوا إنه في الأرضية كمان في الكيرف اللي إحنا مش محتاجينه برضه بدنا نطفيه. فهنروح على أوكي هذا الأزرق يس، نعمل ريفيو أوف، وبضل عندنا بس الشكل الأساسي اللي إحنا محتاجين نتعامل معه. هلا بدنا نحول الشكل هذا للسوليد. في عندنا أمر اسمه solid dot byloft، solid dot byloft. وبنختار اللي فيه input بس cross section، مش محتاجين غير cross sections، فبنختاره وبنشبك الجيومتري عليه. طبعا صار في عندنا solid هون لأنه أخذ كل البروفايلات. ونروح ونشوف بالenvironment تبع 3D conceptual mass كان في عندنا، فصار في عندنا نفس الشيء solid. هلا طبعا المفروض إنه نعمل سيف للداينامو عشان نتأكد إنه فيش إشكالية تصير معنا. شوف أول إشي ب 3D ماب، 3D ماس conceptual ماس، نطلع نتأكد إنه عماله بيتفاعل معنا وعم يعطينا الفاريبلز اللي إحنا محتاجينها. نزيد نقلل نتأكد إنه كله شغال ووصلنا اللي بدنا إياه. نغير الزاوية مثلا 270، 0 ل 270. أوكي. هلا في الخطوات هاي ممكن اختصارها بطريقة تانية للبروفيشنالز، يعني ممكن نحط كود صغير بدل ما نكرر بعض الخطوات. في شيء بنعمل دبل كليك على الليفت ماوس بutton بيطلع معنا شيء اسمه كود بلوك. الكود بلوك بيعطينا مجال للتكرار، بنحط القيمة الأولى والقيمة النهائية وبنحط قديش بدنا تكرارات بينهم. الكود بلوك هذا بيختصر شوية من تعقيد البلوكات هاي. بس لاحظوا مثلا في عندنا مشكلة هون إذا حطينا الروتيشن
0 في البوتوم وفي التوب بيكون عندنا قيمة صفرية، فبالتالي بروح الفورم. مرات علشان نخلص من هاي المشكلة بنعمل الكود هذا علشان تروح المشكلة هاي. طبعا مجرد ما يكون في فرق، ما يكونش 2 على الزيرو، تروح المشكلة. بس احنا بدنا حتى على الزيرو يكون المشكلة رايحة، فبنحط هون انه القيمة الأولى في الكود بلوك اللي هي قيمة الديجريز اللي بدنا نلف فيهم، بنحط اللي هو البوتوم روتيشن، بعدين نقطتين، او البوتوم 2 دوتس، بعدين التوب 2 دوتس، بعدين الليفلز وسيمي كولون، وبنعمل كليك اوت. طبعا النقطتين هدول مهمين لكم، يعني وهذا الكودينج. هلا احنا بدنا التكرار يكون على الليفلز، فبنحط هاشتاج عند الليفلز انه بدنا هذا الليفلز يتم تقسيم القيمتين اللي ما بين البوتوم والتوب، تقسيمهم على عدد الليفلز. هيك معنى الهاشتاج، انه على عدد الليفلز. طبعا بنضيف واحد لانه احنا عندنا عدد الليفلز لازم يكون زياده واحد علشان يعطينا عدد الطوابق اللي بدنا اياه. يعني 13 طابق بدنا 14 ليفل يكون في عندنا حسب الكود بلوك هذا. وبنعمل كليك اوت. هلا هذا البلوك طلب من عندنا انه بده البوتوم لحاله، حط انه في فاريبل اسمه البوتوم، نجيبه من هون، والتوب بنجيبه من هون، والليفلز عددهم بنجيبه من هون. فصار هيك ساتسفايد، ماخذ كل اللي هو محتاجه. هلا بيعطيني القيمه الكامله اللي احنا محتاجينها وبنحطها بالديجريز، فصار عندنا نفس النتيجه ببلوك واحد. بدل ما نستخدم 3 بلوكات هدول، صار عندنا بلوك واحد بيعطينا نفس النتيجه. طبعا هذا اللي بيكون فيه شويه احتراف وحابب يشتغل بالكودز، فممكن يشتغل بهالطريقه. ممكن طبعا بهاي الحاله انه نشوف عند الصفر صارت القيمه صحيحه، ما عندناش مشكله فيها، فالكود بلوك هذا خرجنا من مشكله القيمه الصفريه. أو ممكن نفس الشيء نعمل هدول 2 بلوكس نعملهم كمان كود بلوك بنفس الطريقة ونستغني عنهم. نحط دبل كليك على الليفت بutton في الماوس ونختار نفس الشيء هون 0 اللي هي الستارت بوينت، بعدين 2 دوتس، بعدين الليفل أو الليفلز زائد 1، بعدين 2 دوتس، بعدين الهايت، الفلور هايت، بعدين سيمي كولونز وكليك اوت. فأعطاني إنه في 2 variables اللي هم إحنا كتبناهم already اللي هم levels. وبنحط الهاشتاج على الليفلز علشان يكون التقسيمة داخلية على عدد الليفلز. فالليفلز بنحطها هون، والهايت بنحطها هون، وبنحط هاي محل الزي، فبالتالي النتيجة ضلت واحدة وبنقدر نستغني عن هدول 2 بلوكس. طبعا هاي alternatives للي حابب إنه يشتغل بأسلوب شوي متقدم، يعني اللي بيحب الكودينج زي ما حكينا. بنعمل ريفيو اوف، ممكن نستغني عنهم، حتى ممكن نمسحهم إذا بدنا. بطل لهم داعي هلا لأنه استغنينا عنهم ب 2 كود بلوكس. ما تنسوا تعملوا دايما سيف علشان نقدر نتأكد إنه ما يكونش عندنا مشكلة، ونجرب دايما السيستم إنه شغال. أوكي 270 45 فرضا 15 ليفل و4 متر، ونشوف 3D environment. أوكي نعمل سيف، مثلا من سيفه باسم تاور. أوكي سيف، نعمل minimize، ونروح على الانفايرمنت تبعت الكونسبشوال ماس. طبعا كمان البروجكت مفتوح عندنا، بدنا ننقل conceptual mass للبروجكت. لو بدكم تنتبهوا على شغلة مهمة، إنه لو نعمل لود
البروجكت رح يجي هون ويكون في عنا فقط اللاين الرئيسي اللي حطيناه، وأعطينا ملاحظة mass contains no solid، ونشوف إنه بس اللاين هذا اللي ضل هو اللي أخده، هو بس النيرف كيرف. فبدنا نرجع هلأ ونضيف عنصر على، برضه في بلوك لازم نضيفه على الداينامو علشان يكون في solid، مش مجرد بريفيو ما بين الداينامو والconceptual mass. فهون بنضيف العنصر اللي راح يخلي كل التكوين هذا اللي موجود بالداينامو يخرج ويكون له، يصير فيه له import للconceptual mass، فهو اسمه import instance. واللي هي by geometry. طبعا في by geometries أكثر من واحدة، بس إحنا بدنا واحدة، عندنا بلوك واحد، فباي geometry import instance by geometry. بنكبس وبناخذ من السوليد وبنحط بالجيومتري. بهاي الحالة بنلاحظ إنه على الكونسبشوال ماس صار هاي الجيومتري موجودة بالكونسبشوال ماس. هلا بنقدر نعمل لود انتو بروجكت وبنعمل سوري يا مرة ثانية، بنعمل لود انتو بروجكت override existing. هلا صار في عندنا هون بproject environment صار عندنا الشكل اللي رسمناه بالداينامو. طبعا ممكن نتحكم فيه هون بالضبط كأنه conceptual mass. نقدر نشوف كيف صار شكله، نغير الإفكت تبع الجرافيكس، كل شيء محتاجينه صار موجود هون. هلا بنقدر زي ما حكينا نضيف عليه الاركتكتشر. بنقدر نضيف مثلا الماس فلورز، فيش عندنا غير فلور واحد بيقطعه اللي هو فلور 1 أو ليفل 1. أوكي، طبعا شفنا إنه طلع الفلور 1 هون. تمام، ممكن نكرر الفلورز اللي تغطي التكرار اللي عملناه اوريدي. بنروح على elevation مثلا الساوث وبنعمل كوبي للفلور multiple copies. اوكي، نتأكد انه عم نختار الليفل لحاله. اوكي، يظهر في مشكلة اوكي باليونت، لازم نروح نغير. عم نحاول نرفع التكرار. ونتأكد انه اليونت محطوطة بشكل صحيح علشان لما نعمل تكرار يبين معنا. نختار الليفل، نختار multiply copies 4 4 و4. نضل نكرر لحد ما نوصل لآخر تكرار. اوكي، وهلا بنقدر برضه نعمل select الفورم. اوكي، نعمل ماس فلور، نختارهم. طبعا ليفل 0 مش محتاجينه احنا لأنه على الأرض. ليفل 14 اللي هو آخر ليفل نعمل كليك، نختارهم كلهم مع بعض. اوكي، وبيعطينا هلا كل الفلورز. نحاول نضيف على الفلورز هاي أو الليفلز. نروح architecture وفلور وفلور باي فيس، ونعمل select للفلورز واحدة واحدة. نختار create floor. طبعا ممكن نختار السمك اللي بدنا إياه
بس هلأ على السريع ممكن نختار الفلورز 1 by 1 نمشي عليهم كلهم. اوكي. اوكي، واخر واحد ما فيش. تمام. create floor. طبعا عملنا هلا الفلورز، شوفهم shaded وهيدن بعدين shaded. اوكي good. في فلور عندنا ناقص هون نعمله، بس نشيل الماس. اوكي نرجع الماس ونختار هاي الفلور، نرجع architecture. اوكي floor by face create floor. اوكي برضو wall by face نختار واحدة من الفيسز. طبعا هما segment، بالتالي نختار one segment. اوكي صار في عندنا هلا wall وفلورز. ممكن نطفي الماس ونشوف كيف شكلهم. هيك صار في عندنا المشروع مكتمل. ممكن نعيده إذا بدنا كمان نشيل الفلورز ما يبينوا لبرا. بنقلب الوول، بنقلب الفينش تبعه الانتيريور بدل الاكستيريور. بهاي الحالة بروح الفلورز، بروح خط الفلورز من الوول أو السطح الخارجي، فبنروح على الفينش فيس انتيريور. اوكي صار هلا مظبوط. طبعا هيك بنقدر نغير ونرجع نعمل ابديت من الداينامو للكونسبتشوال ماس للريفت بأي لحظة. نغير هون نرجع على الكونسبتشوال ماس وبعدين بناخده على اللود انتو بروجكت وبنعمل ابديت لكل الاجزاء، ابديت تو فيس. هيك يكون التمرين تبعنا خلص. ان شاء الله يكون مفيد بالنسبة لكم، تقدروا تعملوا وتستفيدوا من البارامتريك بروجرامينج. السلام عليكم.